والكتيبي تختار اللي تجيبهولكم للدار، جبنا لكم les stars عقلهم يبقى محتار، شروق تيفي تختار اللي تجيبهولكم للدار. caméra cachée تخلع الغاشي، chanteur lâché acteur مغاشي، caméra cachée تخلع الغاشي، chanteur lâché acteur مغاشي. كيف صحتك؟ الحمد لله بخير. تمام الحمد لله. تحكي يعني قلت لهم تحكي في التليفون عربي يعني ممتاز. لا مش مشكلة من هالناحية. لا لا منيح منيح تحكي ممتاز. غنيتي مع مجد الرومي صح؟ oui. يعني جيتي عنا على بلادنا؟ لا هي اجت. اجت هون على الجزائر. واليوم هينا في تلمسان، هلا شفتك وقبل شوي كنت مع الاستاذ نوري كوفي يعني كمان راح يكون موجود معنا. عندنا مشكلة. الفرقة نتاعنا تنقلت إلى تلمسان، جابت لكم الفنانة رجاء. عندي 5 أشخاص بس كل المغنيين. Dans ce cas راح يكون un orchestre pilote يعني. ايوه بالضبط، فرقة للكل. للأسف أنا وقعت معاهم عقود وأعطيت لهم شيكات مقدم وخليتهم تذاكر السفر. عندي بند إنه أنا راح آخذ تأمين على كل تذكرة سفر 500 يورو. Okay، يعني أنا بعطيك الشيك تبعك تصرفيه وبتجيبي لي 500 يورو، بعطيك تذكرتك وبعطيك جوازك واهلا وسهلا فيك. هلا صح شوف من هاي النقطة ايه صح. يعني شوي الامر مش هيك نتعامل عادة، لانه عارفة انه مو هيك نتعامل، صعبوا لنا الامور بس. كيفاش؟ هضري معايا انا. Ça va؟ وقتاش دخلتي لهنا تلمسان؟ دوك مقبله. مقبله برك. انا فاش كي حيرتني كيفاش جيتي ب l'escorte؟ انتي جايبوك la police، كيفاش جيتي ب les motards؟ فهمينا. جبتيهم ولا ما جبتيهمش؟ علاش جابتك هذه؟ قولي علاش جابتك؟ جابتني parce que normalement راهم كاين staff من الاردن enfin من البحرين باش يدونا نغنيو، راني جاية نتفاهم معاها. هذه تديك البحرين، هذه اختي دوك ن expliquer لك، هذه داتنا 100 مليون، دات لي 50 ليا و50 لصاحبي. خرج لنا فيزا كندا. تلعبيها ما تحكيش جزائري، c'est ça، تلعبيها ما تهضريش جزائري، هذا واش راني نشوف. تلعبيها تهضري اردني، تسمى ضحكتي même على الرجال، تسمى انتيا تضحكي على الرجال، تهضري اردني، تهضري بحريني. مع الاول قالوا لي تهضري بحريني، تسمى انتيا كيفاش دعوتك؟ احكي لي. احكي معاها. تحكي جزائري ولا ما تحكيش؟ هضري جزائري. هضري. انا كاني مخلوع. انت جزائرية ولا منينك؟ هضري معايا، انت تحكي على الرجال. هضري معايا، انت تهضري جزائري ولا ما تهضريش؟ كي اسمك؟ نهضر جزائري. تهضري جزائري، d'accord. اسمها انت جزائرية، اسمها كي مولفه تخوني رجال. ما تقولي لي عندهم مشكل مع البند الوفلاني ولازم نعطيوك 5 ملايين، بغيتي هنا ديري عاود، بغيتي تصمي وانت ما اسمح لي، وانت استنى اسمح لي، انت اسمع جاي معاها مني وجايبها ب l'escorte، انت تسمع فيها تقول لي 5 ملايين ما 5 ملايين، ما باليش انا وما على بالك. انا غير شهرين. الوزارة صح، الوزارة اعطيني. يا ودي هي اللي جبدت لي الكوارات، اعطيني numéro تاع الوزارة اللي يعيطوا لك، ما تحكي لي والو. اعطيني جبدت لي كوارات، اعطيني انت يا كوارتك، c'est quoi c'est وري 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 وري. انا نشوف انا نشوف انا نشوف كيفاش انت جبتي لي كوارت؟ وين جبتي لي كوارت هادو؟ كاع مترحين. جبتي لي كوارت تاع الوزارة هذه يا ولدي تخدم ريح ريح ما خرج من حتى نفري مع ال problème. انا شوف خويا، شوف انا الخوف من الله سبحان الله، اللي تقدرها ديرها، انا ما نخافش حتى ما نخاف من ربي. قلنا لك الشاطئ. لا اسمح لي خويا، avec tout mes يسحقني انا. انا هذه جابتني، enfin ما جابتنيش parce que جيت بخاطري، كون عيني ما نجيش. علاش جابتك؟ جابت زعما soi-disant كاين اسبوع je sais pas quoi في البحرين ومانيش عارفه، يديو les artistes algériens pour chanter là-bas. انت artiste؟ Je suis une artiste. واش ديري؟ فنانة؟ ممثلة ومغنيه ومنشطه برامج. الله يبارك. معليش ريحي، jamais شفت انا. معليش jamais شفتني، بالك يجي نهار وين تشوفني. في رمضان في شروق تيفي. داتنا دراهم. كاين قانون خويا، كاين la loi، ما تضربهاش ما تضربهاش ما تضربهاش قدامي، اقسم بالله العظيم غير ما تضربهاش خويا، انا هنايا ما تضربهاش. ما كيتحامي عليها ولا كيفاش؟ سراقه، مانيش ما كيتحامي عليها. خويا سراقه يا خويا، نديوها للحبس، نديوها شاهدي للحبس. معايا. اللي جابتني وراي نروح تدير. مسلح هكذا وتقول لهم بلي تخلي يوم مسلح وتسمى تباصيني، انت يا مهبوله من راسك، انا نجي معاك. انا ما نباصيكش. كيفاش ما انا خليني نخرج. تخرجي؟ انا خليني نخرج. انا كي نجي براحتي. خليني نعيط السيد يجيب لك دراهم وخليها تخرج، معليش. السيد يجيب لك الدراهم. يجيب لي دراهم. والله غير يجيب لك والله. يجيب لي 90 مليون. عيطوا للسيد. وما تقلقيش دوك نفرحوا. اخويا عندنا صوالح، عندنا صوالح خويا، دبر راسها. 100 مليون يا 100 مليون c'est rien. عطيني 100 مليون سيري. الشفرة اللي بك، ما عنديش 100 مليون. جيبي لي 100 مليون. ما عنديش 100 مليون ولا. شحال عندك؟ علاش تحوس انا شحال شحال عندي؟ عندك؟ علاش مشكلتك معايا؟ نقدر عليها ندير. نقدر عليها نديرها. خويا مسلح. اللي نقدر عليها نديرها. قول لي، فهمني فهمني. مسلح، شفتيها؟ نزيد نجبدها لك تشوفيها؟ لا لا، شفتها. ها؟ نعرف السلاح، نعرف. تعرفيه؟ راهم partout، كاع الناس راهم. مسلحة انتيا؟ ماشي مسلحه، والحمد لله عندي ma voix نغني بها. caméra cachée تخلع الغاشي. انا ندي 100 مليون وفوقها شابو، والله غير عجبني غير نديه. ما تديش. والله العظيم غير نديه. ما تحلفش الله، دي 100 مليون ضربها، ما على باليش ما تديش. والله غير نديه. احلف. ايه غادي كاين. فهمونا دوك problème تاعك، شابو ولا 100 مليون؟ 100 مليون، 100 مليون بالي بلي نديهم. ما ديهم، بصح واحد يخرب فيها ما تفراش، واحد يضربها ما تفراش. كي تخوفي. ما تضربوهاش. تما راكي تحامي. الي كوب انا ما نعرفهاش، انا ما نعرفهاش انا. كيفاش راكي تحامي عليها؟ ما تضربهاش المراة، ما تنضربش، انا ما تضربهاش. قلت لك ما complice. تضربهاش. ماشي خلصي عليها ما complice. نضربهاش. ما نخلصش عليها وما تضربهاش. ما كاين قانون. نضربهاش. انت ثاني رافد سلاح ماشي قانوني. نضربهاش. انت ثاني رافد سلاح ماشي قانوني. ماشي قانوني. هي سراقه وانت مجرم، ايا. يا اخي شغلنا ماشي مع هادي، هضر معاها. bon انا نجم نروح خويا. ترى والله ماك خارجه. شكون هذا؟ شكون رحمة يما ما خارج. مغنيه. مشكلتي معكم واش؟ ها؟ انا مشكلتي واش معكم؟ دراهم دراهم دراهم، انت جبت لنا الدراهم. سيدي جا نحوس. خد بابا، خد بابا، خد بابا، عندي دراهم. ما دناش ننسى، انا دنيت الراجل. 100000 لي 200000 هذا دراهم. بصح صرف يا ها صرف. علاش؟ كي انا درنا لك حنايا نهضر معاك الحمد لله، فاهمين الاخت. كيف تسمع دينا الدراهم وهذه ما نديرلهاش شابو. قولوا لي شابو تاع artiste. ما عندي نقول جات عليك، ما عندك والو d'un Algérien. طلع قوي. والو ما عندك d'un Algérien، Algérien ما يحبش النساء. بالضبط، انا كي قالوا لي كيقولوا لي. إيه، فرحك بروحك ودرك ما نمشيوش. دوك نروح ما نجري. تجيبي لهمش دراهم. هاي الهضرة، هذه هي الهضرة الشابة. خويا الله يحفظك، ما كي نهضر انا ما تهضرش. ما نهضرش، نسكت، silence. اختي لا تديرها لها لا، انا جبت لي على انت يا ديري حل وتعطيهم دراهم وخلونا نروح. جبناكم les stars، عقلهم يبقى محتار، شروق ديما تختار اللي تجيبه لكم للدار، جبناكم. خليك بعيد. كيف احنا ما نضربوهاش وانت تضربيها؟ هي مرأة. هي مرأة. لا لا، واش دارت لنا خويا؟ هدا اللي دارتها ماشي هدا، جابتني من عندي واش نخلي وليداتي في الجزائر وجا نجري، انا خدام الليل نخرج من الجزائر باش نخدم. دوك معاه افري المشكل. كي ضربتها ما ضربتهاش بال casque complet على راسها. لا. مليح. غلط خويا العزيز، عندك مشكل معاه، افريها معاه. ما عنديش مشكل، ما عندك مشكل معاها، انا اللي المخلوقه هذه عندك مشكل معاها انت يا رجل. ما عندكم انتم انا ما حتى مشكل نعرفهاش. معاه. انت لا نفهم، تسمى انت هذاك العقد وما العقد et tout، صافي هذوك les 5 مليون زعما باش ديري بهم fortune، كل واحد تدي من عنده 5 مليون، c'est صح؟ كيف ندي 10 على حبيت نسقسيك، علاش نسقسيك؟ t'imagines انت حياتك complète وانت تخدمي في هذيك الدراهم، normal انت عندك ماشي هذه؟ كاع normal. ماشي normal. صح، نقول لك وقتاش تولي normal؟ وقتاش تولي normal؟ كي يسلح هذاك ترميه ولا تغبرو باش ما يشوفوكش la police وتديها هكذا عند la police تما مريض. يا اختي ما تقدريش. خارط معاها باللي يعطيك لها دراهم. آه. شهدي معايا، تجي معايا تشهدي معايا. انا ما نشهدش بالزور. آه. انا ما نشهدش بالزور. بصح تقول لك الزواج. معليش خويا. سامحني سامحني، ما تشهديش بالزور. ديتينا 100 مليون ولا ما ديتيناش 100 مليون؟ ديتيها؟ ما هضري. ديتهم. ديتيها؟ شهدي معايا. نشهد باللي استعرفت. Oui، هذه نشهد عليها. Les gens. نشهد باللي شفت. Non. دوك نخرج معاك عند la police. هاك كلمتي. قولي قسما بالله ما تقولي لهم باللي راهم قسما سلاح. بالله ما نهضر. انا زدت لهم واحد اسمع، انا انا اللي مثلا 10 ملايين، رجع 10 ملايين. Pour l'instant جابت غير خمسه، كون زدت صبرت شوية كانت تطلع بالك الخمسة العشرة. Non، parce que انا على حسب الشوفه ما حد ما بينت والو، حنا رانا قاعدين، حنا رانا قاعدين. راجع راجع، هذه اللي جبتها الكاميرا. هاي من تربول، شد لها caméra cachée. هاي مبروك عليك. مساعد. ان شاء الله حتى واحد ما ينشمت في هاد الدنيا، و surtout les artistes، parce que طيحه بتفليقه comme on dit. ايا باك طار طار. ان شاء الله تفوتوا معنا ايامات شابين وتعرفوا les artistes على حقيقتهم. شنو هذا اخوه؟ استعمار ولا مش بك يا اخو؟ بكابوس تقولوا كمل، كيفاش يا اخو؟ كمل ولا ما؟ علاش هكذا؟ ما كملش انا، ما كملش انا. ما ديرش وجه انت. لا ما ريح، ما تخاف، هي عليا، حرام عليك، على بالك. تشوفوا المغني مغني يا درا واش يدير لنا غدوه. الحصة ما تتراطاش، في نفس الوقت وفي نفس القناة، قناتكم المفضلة شروق تيفي. شفتوهش عنيا كي جبدنا له البيا، عن بالو la mafia وتبدلت العقلية. شفتوهش عنيا كي جبد.